السلام عليكم. يسعدنا أن نقدم لكم نصائح مهمة ملي نكونوا في ال fondation. اولا خاصنا نعرفوا le bon sol. هذه كناخذوها من عند laboratoire اللي كيدير une étude géotechnique. ثاني حاجة le béton de propreté، كيكون فوق التربة وكيشكل كعازل بين التربة والحديد، كيشكل عازل بين التربة والحديد باش يحمي لينا les semelles، les longrines وال chaînage. ثالث حاجة استعمال ال cale à béton. هذا ال cale à béton عنده واحد الدور مهم فيما يتعلق ال béton armé، باش البيطون يدور في الحديد بشكل كافي. رابع حاجة ما نساوش حاجة مهمة هي la vibration. هاد la vibration كتمكن لينا باش البيطون يدور على الحديد باش ما يكونش فراغات. حاجة هو اننا خصنا نحترموا ما جاء في ال plan béton armé، لانه فيه tous les détails بالنسبة le ferraillage ديال الحديد اللي جاي في السميلات، في ال longrines، في le chaînage. خصنا نحترموا اي حاجة بال détail. سادس حاجة، قبل ما تكولي ضروري يكون le contrôle ديال ال bureau d'études. ما خصكش دوز اي مرحلة بحال دابا ساليتي السميله، درتي الحديد ديالهم، حطيتيهم، ضروري يكونترولي ال bureau d'études. وشكرا لكم.